Assalamu alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo de pronostic. L'analyse ou les pronostics des matchs ديال vendredi 14 février 2020. قبل ما نبدا لا فيديو كيف ما شفتو في اخر فيديو حطيت l'analyse ديال 5 ماتش، حطيت 5 pronostics. Les 5 pronostics دخلوا جبنا ان بيرفكت. لي pronostics بونوس دخلوا اللي كانوا عندهم اون كوت ديال 1.80 و دي كوت واصلين حتى ل 2.85. يعني الناس اللي كيتفرجوا مزيان في لا فيديو، اللي كيسمعوا مزيان في لا فيديو وسورتو كيتفرجوا فيها كامله، راه بيان سور كيديروا دي تيكي غانيون وضروري ما يربحوا. الناس ديال لي بتيت ميز عطيتكم كما قلت لكم دوك لي بونوس، عطيتكم بزاف ديال لي برونوستيك، بزاف ديال لي شوا اختاريتو منهم بصحتكم. الناس ديال لي كوند ميز عطيتكم لا كونفيونس ديالي، لا كونفيونس دو جور و دوبلومون دو ميز كانت هي لي فار و غالاطا سراي. دخلات بيان سور، كلشي دخل بصحتكم وراحتكم. ومرحبا بكم في هاد لا نوفيل فيديو، و جيسبر اننا حتى في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نجيبو ان بيرفكت. دونك قبل ما نبداو لاناليز دي ماتش انا نعطيكم ان ابيرسو على لي 5 ماتش نورمالمون اللي بحال كنقولوا لي ماتش دو جور. كاين الولفز كونتر ليتشستر، كاين موناكو مونبوليي، دورتموند فرانكفورت، فالونس كونتر اتلتيكو مدريد اي لا سوبر كوب، ليسبونس تونس الزمالك. بيان سور ما نعطيش لي برونوستيك في هاد لي 5 ماتش حيت كاينين دي ماتش تري ديفيسيل. من هاد لي 5 ماتش اختاريت 2 ماتش، ولكن قبل ما نعطيكم دوك 2 ماتش نعطيكم ان بتيت ابيرسو على لاناليز ديالي على هاد لي 5 ماتش. بروميير ماتش الولفز ضد ليستر، ماتش تري كومبليكي، ماتش صعيب بزاف. الولفز ادوميسيل عارفين كي كتلعب اللعب مزير، ما كيماركيوش بزاف. ليستر مؤخرا لو نيفو ديال بدا كيطيح ولا تيخسروا. دونك ان ماتش تري ديفيسيل و تري كومبليكي ا برونوستيكي. نقد نعطيو لافونتاج للولفز، ولكن صعيب بزاف. ماتش نورمالمون مغيكونش فيه بوجه بزاف، يقد يمشي اكس، والله اعلم. المهم هذا سيت ان ماتش ا ايفيتي وبعدو عليه. دوزيام ماتش موناكو مونبولي، لافونتاج بور لي مونيغاسك، موناكو مدخل ا دوميسيل. أه il reste sur 2 matchs de victoire. Les 2 derniers matchs ربحات 2 victoires à domicile. ils sont bons، ولكن البلان في هاد لو ماتش هذا هو كاع لي ماتش ديال موناكو ا دوميسيل تيخرجوا بكثر من 2 بوت. يعني اغلبيه لي ماتش كيساليو بجوج بيوت للفوق في هاد لو ماتش، في لي ماتش ديال موناكو. مونبولي تا هما تيقدو يماركيو. دونك ماتش ديال نورمالمون تلعبوه على البيوت. تخوازيام ماتش دورتموند فرانكفورت كاين في لي شوا ديالي، دونك حتى نعطيكم لاناليز ديالو كومبليت. فالونس اتلتيكو مدريد ميم شوز مع لو بروميير ماتش ديال وولفز، تا هو سيت ان ماتش تري ديفيسيل، تري كومبليكي ا برونوستيكي. فالنسيا با اون توب فورم هاد مؤخرا. اتلتيكو مدريد في اكفس فورم ديالها في هاد لا سيزون هادي. يعني دو زيكيب بجوجهم ماشي في الطوب فورم ديالهم، بجوجهم كيدوزو اون بيريود ديفيسيل، بجوجهم عندهم دي ماتش دو تشامبيونز ليغ. لافونتاج معطيه نورمالمون الفالونس ا دوميسيل. اتلتيكو مدريد شحال هادي ما ربحاش على الاكستيريور. يقد هاد الماتش يمشي بروميير ميطون دوبل شونس ديال فالونس، كتبان ليا تري لوجيك. يعني فالونس دوبل شونس ايبر لوجيك بروميير ميطون بيان سور. الماتش نورمالمون غيطلع موان وقد يمشي تا هو اكس ولا فالونس تربح. المهم سي ان ماتش تري كومبليكي ا برونوستيكي كيما قلت لكم. ردوا البال معاه و اساي دو ليفيتي كاع او ماكسيموم. سانكيام ماتش اسبيرونس الزمالك، تا هاد لو ماتش هذا من لي شوا ديالي، دونك هو غادي نعطيه. غنعطي لاناليز كومبليت ديالو ابخي، جوست ابخي. دونك فوالا لو بروميير ماتش من لا سيليكسيون ديالنا، لا سوبر كوب ديال تشارجي كونتر الزمالك. سيت ان ماتش دو بروميير فيو كيبان بحال متقارب، تقريبا لي دو زيكيب عندهم لو ميم نيفو. ولكن نعطيكم بشي اناليز ديال شاك ايكيب، في الاخر نعطيكم البرونوستيك ديالي. ليسبيرونس تونيزي بروميير ايكيب ديال سون شامبيونا، كلشي كيعرف تشارجي، كلشي كيعرف كيفاش خدامه.
عندهم اون تري بون ايكيب، ان تري بون افكتيف، كيعاونوهم الحكام بزاف. سيت اون ايكيب لي بيرسونيلمون معنديش معاها، ولكن كنحيدو العاطفة وكنهضرو على شنو كاين. الزمالك سون شامبيونا تخوازيام دو كلاسمون، عندها 2 ماتش روطار. المهم مازال اللعب في داك الشامبيونا ديال ليجيبت. كما قلت لكم الافكتيف ديال تشارجي عندهم ان افكتيف احسن من ديال الزمالك. هاد الصيف هذا واخا باعو بزاف لي جوار، جابو بزاف لي جوار، جابو واحد 4 لي زالجيريان واعرين تيلعبو مزيان. الزمالك افكتيف موين، اغلبية ديالو فيه مصريين، فيه معاهم اشرف بن شرقي و ومحمد أناجم، لي زيكس جوار ديال الوداد. دونك ان افكتيف نورمالمون مزيان، على قد الحال غاديين بيه دقة دقة مزيانين. عندهم لونترينور باتريك كارتيون اللي كان مع الرجاء. دونك هادو دي بتي زانفورماسيون اللي خاصهم يكونوا عندكم. حاجة أخرى بغيت نقول لكم، الزمالك هي العقدة ديال الترجي. العقدة ديال الترجي، 5 ماتش تلعبو بيناتهم، عمر الترجي ما ربحاش الزمالك. وي نقدر نعطيكم لو برونوستيك اللي نعطيكم يجيكم كونتراديكتوار لهادشي اللي قلت، ولكن هادشي اللي بان ليا. دونك الترجي العام اللي فات خسروا السوبر كوب كونتر الرجاء، كانوا خسروا 2. دونك هاد العام هذا صعيب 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 يسمحوا في لاكوب، صعيب بزاف. حاجة أخرى، الزمالك كانوا غادي يقاطعوا هاد لاكوب هادي، مكانوش غادي يلعبوا، مكانوش ناويين يلعبوا، مكانوش ناويين يديروا لو ديبلاسمون لقطر. دونك ils n'ont pas très bien préparé moralement, ils ne sont pas préparés à 100%. يعني بالنسبة ليا واخا ما كنحملش ليكيب ديال الترجي، بعيدا عن العاطفة، الترجي سون كابابل دو رومبورتي لا كوب ويقدرو يربحوها ويديوها. دونك الترجي ضرو نوبيت تري لوجيك، يقدرو يمشيو دوبل شونس. الترجي بروميير ميطون برونوستيك زوين، ولكن لا كوت طايحة شوية. الماتش يكون مسدود، ميكونش فيه بيوت بزاف. دونك فوالا. بور لو دوزيام ماتش فيت في دورتموند كونت فرانكفورت، دورتموند غا سيغ 2 ديفيت سوكسيسيف، لا فورم ديالها شوية ماشي حتى لتما. خسرو كونتر بريمن وخسرو كونتر ليفركوزن. انتراخت فرانكفورت سون اون بلين فورم مؤخرا. دورتموند سون ا 4 بوان ديال لا بروميير بلاص، يعني بداو كيبعدو على البروميير بلاص ديال بايرن ميونخ. و سورتو سون ا 3 بوان على لاس ويسون بدا ا 3 بوان على لا دوزيام بلاص ديال لايبزيغ. ولكن اللي تري امبورطون هي بيناتهم وبين ليفركوزن ميم با 3 بوان. دونك الا خسرو غدا يقدرو يهبطو للسانكيام بلاص، وهادي سي ils sont à 2 points مع لا 5e بلاص ديال ليفركوزن. je les vois pas perdre à domicile. ils ont un très bon effectif. شفنا لي 2 ماتش ديالهم الاخرين كيفاش تيخسروا. عندهم دي بروبليم ديفونسيفمون، دي بروبليم ديفونسيف. ليفيكتيف عندهم لاطاك اون فو تيماركيو بزاف. اغلبية الماتش ديالهم كيطلعو بلوس، اغلبية ديال لي ماتش دورتموند كتماركي بلوس دو بوت. دورتموند 90% ديال لي ماتش ديالها ا دوميسيل كونتر لانتراخت فرانكفورت عمرها خسراتهم وديما كيطلعو بلوس. دورتموند سون كابابل دو غاني. عندهم ان ماتش ديال تشامبيونز ليغ كونتر البي اس جي، دونك سي بيان بور لو مورال انهم يربحو غدا. بيرسونيلمون كنشوفهم غادي يربحو، كنشوفهم قادين يربحو، وكنشوفهم قادين يماركيو 2 بوت او بلوس. دونك لافونتاج عطيه لدورتموند. فوالا مي دو شوا. جيسبر ان لا فيديو و لاناليز ديالها تكون عجباتكم. جيسبر ان لا شونس سرا دو نوتر كوتي. جيسبر اننا غنجيبو عاوتاني ان نوتر بيرفيكت. هاد المرة عطيتكم غير 2 ماتش، عطيتكم اون سيليكسيون ديال 2 ماتش، ولكن عطيتكم لاناليز ديال 5 ماتش. الناس ديال لي بتيت ميز حاولوا تسمعوا مزيان لي ماتش، شوفوا داكشي اللي عطيتكم في الاناليز وخرجوا منهم داكشي اللي عجبكم. بور الناس ديال لي كوند ميز كلشي عندكم دابا قدامكم. جيسبر انهم يدخلوا، جيسبر اننا غادي نربحوا، جيسبر انكم غادي تربحوا. انا مازال جو سي بو غادي نلعب او با، مازال ماشي سيغ انني غادي نلعب.
كنساين الويكاند وكنساين سورتو الشامبيونز ليغ. ما تنساوش تتابعونا سور انستغرام زيد فاكتوري، فيسبوك ديالنا زيد زيد، واللي بغا يدخل معنا لو جروب في اي بي كونتاكتيني اون بريفي سور انستغرام. وما تنساوش سورتو انكم تشاركوا في الكونكور ديال ميور فان تشيبستر، يعني اي واحد خلي لنا لو ميور برونوستيك ديالو اون كومونتير باش في الاخر نشوفو شكون هو الميور فان تشيبستر ديال لو موا، وغادي يكونوا بيان سور دي كادو. ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب، وما تنساوش ان ماكسيموم دو لايك اي دو كومونتير بور لا موتيفاسيون لا فامي. يلا بون كوراج، وجيسبر اننا غادي نسمعو النكاح.